والله الحمد لله، انا جيت من العلمه، والله العظيم غير تنقل غير bien. جينا بال car من سطيف، سما ركبت من العلمه لسطيف جيت، الحمد لله. والله النقل الله يبارك، والله ما شاء الله. انا من بومرداس جاي لهنا، جيت انا في ال train وزدت ركبت في ال car من تحت لهنا، ركبت في ال car وطلعت لهنا، راني ندور معاكم هنا. النقل كاين الحمد لله، كاين الريستيه، كاين ال privé، كاين طاكسيات، كاين ما شاء الله النقل، وسائل النقل كاين، المترو كاين هاوليك ما شاء الله. صحة عيدكم. Normalement نشوف كاين النقل راه على راسو كيما نقولوا، ومن الدور كاين باب الواد، كاين حتى الخروبه، كاين الحراش، كاين ماشي كيما اليامات اللي فاتوا. اليامات اللي فاتوا كان ناقص شوية، هاد العيد هدايا ما شاء الله يعني. كاين les transports، كاين كلش وسائل النقل كيما الايام العادية، شغل ماشي مع الاول مخصوصة ياك في العيد وكاع مخصوصة، mais normal. إيه دوكا هذه هي، ونقول لكم صحة عيدكم كاع الأمة الإسلامية، وربي يتقبل منا صيامنا. بعد ما حلت المواد الغذائية محلولين ومن بعد ماشي محلولين. انا راني درت هنا في العاصمة، كاينين محلولين كاين لا لا.